أكبر مشكلة بتواجه الشباب اليوم في المجتمع هي الزواج. داخل البيت بيسألوك ليش ما بتتزوج، في العمل ليش ما بتتزوج، ولكن في الحقيقة السؤال الصحيح هو ليش الشخص ممكن يعيش لوحده، أو ليش يفضل العيش لوحده وبشكل واضح وصريح ما عنده الرغبة في تكوين علاقة غرامية. هذا الشخص عزيزي المشاهد الحزين بينظر إليه في المجتمع بنظرة حزينة، وبيتم الإشارة إليه على أنه شخص عنده مشاكل شخصية ونفسية بينه وبين نفسه. بس الغريب ليش قرار أنك تكون لوحدك بشكل طبيعي يعتبر غريب وغير مقبول. عزيزي المشاهد، حلقة اليوم استثنائية بكل معنى الكلمة، لذلك تستاهل منك فنجان قهوة أو مشروبك المفضل بحيث تركز معي كتير منيح، وتجيب ورقة وقلم وتكتب الخطوات المهمة مشان تستفيد منها قدر الإمكان في حياتك. وهلأ خلينا نبدأ. المشكلة يا صديقي أكبر مما بتتخيل، لأنه إذا هذا الكلام صح فسيعني أنه عدد كبير من الناس وأوريدي عدد كبير في المجتمع ما عنده الرغبة وبشكل تلقائي أنه يعيش مع شخص آخر، وما عندهم الاستعداد أنه يفكروا بهذا الأمر أصلا، خاصة لما بيكون مفروض كفرد من المجتمع. لأنه لما بيكون مفروض وما مناسب للحياة الزوجية رح يكون السبب حرفيا في نتائج كارثية، وفي كتير أمثلة على هذا الكلام في المجتمع. الفكرة لما بيكون في مساحة كافية للعزوبية وإعطائها نفس القيمة المتساوية مع الزواج، هون هاي المساحة رح تخلق الحرية في الاختيارات، وبهذه الطريقة رح يكون قرار الزواج إلى حد ما سليم وغير مقيد بأي أسباب خارج نطاق الصحيح، بدل ما يكون في خوف من المجتمع أنك تضل أعزب. رح نحكي اليوم عن عدة أسباب بتعتبر جيدة لتخليك عايش لوحدك بشكل ممتاز. واحد من المهم أنه نعرف الحب ممكن يكون مجرد أحلام ووهم، وقصة أنه نكون متعلقين مدى الحياة بشخص بسبب الحب طلعت وانتشرت في بداية القرن الثامن عشر، يعني نسبيا فكرة حديثة ممكن تنوصف في بعض الحالات والظروف حزينة غريبة مثيرة للشفقة بسبب التعلق الزائد، وهذا شيء طبيعي نابع من الفكرة ذات نفسها. في هاي الحال إذا أن الشخص معنويا من الصعب فهمه وتحديد الخطأ اللي أدى إلى هاي النتيجة. رسمة الزواج المثالي اللي متخيلها ممكن تكون مفهوم نظري. اثنين، بنسمع كتير من أشخاص في محيطنا أنه ما في شيء من اللي كانوا بيحلموا فيه بعد فترة من الزواج حصل، وباتت العلاقة خالية من الألوان المتخيلة قبل الزواج. نصيحة للناس بالأخص الأصدقاء العزابية، ما تحس بالجفاف العاطفي، لأنه في الحقيقة أنت أكثر شخص رومانسي بين الكل، ورومانسيتك هاي من الضروري أنك تنتبه منها. السبب أنه أنت أكثر شخص ممكن يوقع في علاقة متواضعة وممكن ما تكون مناسبة لك على الإطلاق. في الواقع هاي العلاقة ممكن تكون مناسبة ولكن لأشخاص ما بينتظروا أي شيء من الطرف الآخر، بينما أنت ممكن بأي شكل من الأشكال تسبب لك جروح عاطفية عميقة. ثلاثة، وفكرة انك مانك ناضج وعاقل بما فيه الكفاية لتكوين علاقة، مع انه مجرد التفكير في هذا الامر وانك تعرف كيف تحب وتعاشر شخص هي ممكن تكون وحدة من اشارات النضوج العقلانية. من المهم تعرف النضوج مانه كمان بهاي البساطة، لانه في الحقيقة من علامات النضج الاكبر انك تدرك في النهاية انك ما رح تتوافق مع هذا الشيء نفسيا، لانه في جزء منك رح يرفض، وانك تتنازل عن نفسك طوعيا بشكل دائم من اجل الحفاظ على نفسك وعلى الشخص الثاني في وقت واحد هو الدليل الحقيقي لروعة الروح. أربعة، في مثل شهير بيقول البعد عن الناس غنيمة. المقصد لما تكون وحيد أو أنك تكون وحيد ومختلف عن الآخرين رح تكون بعيد عن شخص ممكن يضل يذكرك أنك شخص غريب وعندك تصرفات أغرب. يعني بهاي الحال ما رح يكون في جنبك حدا دائما بيعكس تصرفاتك، وأنك لازم تتغير ويحاسبك على تصرفاتك مدى الحياة. بالتالي رح تكون مبسوط وما عندك مشاكل مع نفسك ورح تتقبلها بدون أي عقبات. خمسة، الشيء اللي بكل جدية ممكن يفسد أي علاقة هو نفس الشيء اللي ممكن أنت حبيته مشانه. هون الحل الوحيد اللي ممكن يكون أفضل أنك تكون لوحدك من دون أي علاقة تخرب عليك عيشتك، وأحسن لك أنك تكون مرفوض من الطرف الآخر. أهم نقطة ولازم أي شخص يعرفها أن الأعزب ممكن يرفض أي شيء إلا شيء واحد بس اللي ممكن يدمر صاحبه في أي علاقة، هو التخطيط المستقبلي أو يعني الأمل. من المؤكد ما بيعني كلامي أنه الوحدة هي الحل. تأثير الوحدة على الإنسان كمان له كتير أضرار حكيناها في حلقة الوحدة، رح احط الحلقة في وصف هذا الفيديو. انك تكون اعزب او مرتبط، الاثنين لهم تأثير على حياتك بعدة اشكال. الوحدة ممكن تعمل مشاكل انت بغنى عنها مثل الغضب والاكتئاب والملل. في النهاية في كلا الحالتين ما رح يكون في شيء مثالي ولو كنا عاقلين بما فيه الكفاية من وجهة نظرنا، ولازم نكون منتبهين من الاندفاع وراء العلاقات بشكل عام، سواء لما بنبدأها او حتى لما بننهيها. في هاي الحلقة يا عزيزي اعطيتك اهم الاسباب للبقاء اعزب. بدك تروح تتزوج؟
انت حر. انا هيك اعزب عزيزي المشاهد قاعد في هاي الغرفة لوحدي، لا عندي وجع راس ولا شيء، بخطط وبسوي حلقاتي وبروح وباجي كله بكيفي انا، ما في حدا بيزعجني ولا بزعج حدا. واخيرا عزيزي المشاهد لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس وتعملنا لايك هيك حلو اذا عجبتك الحلقة. وبالمناسبة فيك تروح تستفيد من الحلقات السابقة كمان لبين ما احضر لك الحلقة القادمة. وشكرا لكم، سلام.